ها ابني وين رايح؟ يما غير امتحانات نص السنة. دهاك هذا العلق، شنو شو اسوي بيه؟ ولك يسهل لك الامتحان، واذا انا ما حافظ الاجابات تجي منا ومنا. يلا من نوصل هناك اشده، لا تنسى اقرا الفاتحة، ادري طاب الفاتحة للامتحان. السلام عليكم طلاب. وعليكم السلام استاذ، ادري انتم اما جايبين الجنط. اي والله هم صحيح، انت سجاج ما عليك عتب. يلا استاذ شو وقت الامتحان؟ لك ها شنو روني؟ خير شكو؟ شنو عندنا موكب واحنا ما ندري؟ والله ما ادري هذا شماله، ظلوا حششوا وبعدين نشوف. هاك ابني روني، يا الله، هاك انت حسن. والله لك ها شنو صعبة؟ هاك انت سجاج، اول مرة اشوف هيك اسئلة. ها طلاب شلون الاسئلة وياكم؟ حضره المدير كلش سهلة. دي يلا ابدوا حلوا. لك روني بس سؤال الاول، روني انا السجاج صاحبك، والله لو تموتون. يلا طلاب دقيقة واسحب الاوراق. تفضل استاذ خلصت. عاشت ايدك روني. ها استاذ مجاوب. اي ولك ايش عجب استاذ، شي ام طتنا هذا العلق، شنو خلطه سحريه هاي؟ هاك استاذ هاك. خرب حظ النوب انا ما مجاوب، الله يطيح حظكم بس روني مجاوب. اي واحد يريد ينجح خليه يجي لامي.